بحكم اخوان دابا مثلا الصيف، وهذا الصيف راك شوف كي داير، كيبادي سخون بزاف. ردوا البال، اللي عنده صالونات ديال ال cuir يرد البال، يشري شبيكه، يشري شي حاجة ديرها ورا ظهرو، ولا اللي ما عندوش يدير فوطه، ولا لان صعيبة اخوان. الجلد مع الصهد في الطوموبيل راه كتلعقها في ظهرك بلا ما تحس بها، وهادشي غتحس به من هنا قدام ملي غتشرف بحالنا. ثاني حاجة، ديما الماء، ديما الماء حداكم الاخوان، شربوا مياه ديما. واحد راه كينشف le corps، كينشف في الصيف، ديما خاصو الماء. على ديك الماء اخوان، قرعات ديال الماء، ردوا البال الله يرحم الوالدين. كنتي غتنزل من الطوموبيل وغتخليها في شي بلاصة وغتطول، يعني ضروري غتلقى فيها الشمس ديك البلاصة، il vaut mieux قرعات ديال الماء اللي عندك في الطوموبيل حيدهم من الطوموبيل، ديرهم في ال boîte à gants، ديرهم في ال coffre، غطيهم، لان راه قرعه الماء تقدر تحرق لك الطوموبيل، الله يستر لا قدر الله. ما فيها باس غتنزل من الطوموبيل، حيد اي حاجة تقدر تسبب لك في مشكل من الطوموبيل، خزنها على الشمس، بالاخص قراعي ديال الماء الاخوان، يعني كتضرب فيهم الشمس ك reflet كيعطي. كانت شي حاجة حداها توب ولا cuir ولا شي حاجه، راك عقلتوا على ايامات المدرسه، la loupe، كنا كنقربوا la loupe للشمس وكنحرقوا بها كاغيط، même principe هادي. الله يستر، طوموبيل كان صعيبة ما كتكونش فيها. شحال من واحد جا لقى الطوموبيل محروقه، ما فاهمها كاع كيفاش تحرقات.